لازمنا on se prépare قبل la séance de laser نتاعنا. Donc كيفاش on se prépare les séances de laser هذه؟ لازم 3 جمعات قبل السيونس ما نستعملوش لي صيغ لا سكر، على خاطر الشعره ما لازمهاش تكون تقلع، بالعكس لازمها تكون مقصوصه بالغسوار باش وقتها تنجم تتحرق بالاباغي لازر. ما قبل السيونس كيف لازم نستعملوا اون كريم انستيزيونت اللي هي تنقص الوجيعه. دونك اون اور افون ونعاودوا نحطوا اون بون كوش ونزيدوا ندوروا بالبابي سيلوفان بور انتنسيفيي ليفي دو لا كريم انستيزيونت هذه للعبيد الشكاعين. اما هو راهو اللازير ما يوجعش برشا. با ديكسبوزيسيون سولير جمعه بعد لا سيونس دو لازير. وفما ساعات عبيد عندهم دي بوال انكارني معناتها كشعر اللي تحت الجلده، هذاك ماذا بيه قبل السيونس نتاعو قبل الحصه نتاعو يعمل انغوماج باهي باش ينحيك باش الشعر يولي ما عادش تحت الجلده يبدا ظاهر، وكي تتعدى عليه لا ماشين لازير وقتها تنجم تموت الشعره. دونك هكا كيفاش نحضروا روحنا للسيونس لازير. توا كيفاش تتعدى لا كونسلطاسيون لا بروميير كونسلطاسيون لازير. دونك اول كونسلطاسيون لازير مهمه جدا، خاطر هذيك هي احنا نشوفوا الباسيون كيفاش لون البشره نتاعو، كيفاش لون الشعر نتاعو، كيفاش ليبيسور نتاع الشعر نتاعو، واسكو اللازير يمشي معاه ولا لا. على خاطر فما دي كونتر انديكاسيون للازير كيف ما لا فام انسانت معناتها المراه الحامل ما عندهاش الحق نعملوا لها لازير. هو ما فماش دي زيفي انديزيرابل للبيبي، اما ديما المراه الحامل ماذا بينا نبعدوا ما نعملولهاش حاجه معناتها ان سوان لازير. فما زاده العباد اللي يبداو ياخذوا دي ميديكامون فوتوسنسيبيليزون. دونك فما دوايات تخلي البشره حساسه للشمس. دونك هذوكم كي يوقفوا الدواء نتاعهم وقتها نوليو نجموا نعملوا حصه اللازير نتاعنا. دوتر كونترانديكاسيون اللي هي الشعره البيضاء ولا الصفراء ياسر، هذيك ما نجموش نعملوا لها لازير، وهذيك وقتها تولي اون انديكاسيون ليبيلاسيون الكتريك. شنو هي ليبيلاسيون الكتريك؟ اللي هي بالابره صغيره ندخلوها بالشعره بالشعره. دونك نقتلوا ديريكتومون البولب نتاع الشعره من الغسيل نتاعو. هذه هي اللي تمشي مع البوال بلون ولا بلون نتاع الابيض والاصفر. مادامك دكتور تحكي على لي تكنيك هذوما، فما دوتر تكنيك باغ اكزومبل يسالوا فينا عليهم العباد، يقول لك باغ اكزومبل نجم انا نعمل ايبيلاسيون باللوميير بولسي والا باللامب فلاش. شنو الفرق بينها وبين اللازير؟ شنو هي اللامب فلاش ولا لوميير بولسي؟ لوميير بولسي ولا لامب فلاش سي لا ميم شوز. Ce n'est pas un laser. هذه elle émet plusieurs longueurs d'onde en même temps والريسك دو برولور نتاعها il est très important. لازمها برشا حصص. صحيح هي ترتحنا من الشعر، اما لازمها برشا حصص اكثر برشا من اللازير باش نخلطوا الريزولتا به. وهذه لامب فلاش ولا لوميير بولسي il a été interdit dans certains pays كيف ما في فرنسا ما عندهمش الحق يستعملوها على خاطر لي زيفي انديزيرابل نتاعها كبير برشا. باهي يقول قائل دكتوره انا كيفاش نعرف اللي التمشي نتاع لي سيونس نتاعي ولا الزر نتاعي اللي قاعده نعم فيه جايب مفعوله على الشعره نتاعي، اسكو قاعده تتنحى ما قاعده تنقص؟ كيفاش نعرف لي كريتير دو لا بون افيكاسيتي دو لا سيونس لازير؟ دونك هذايا الباسيون لازم يعرفهم باش يعرف اسكو اللازير نتاعو ماشي بالكدا ولا لا. دونك الحاجه الاولى هي نشموا ريحه الشعر المحروق. دونك تتشم هذيك تحسوا اللي الشعر تحرق، دونك تشم الريحه هذيك. الحاجه الثانيه هو تراه الشعره محروقه، معناتها حتى كي تعدي بالبابي وتمسحها تجي معك الشعره دونك تراها محروقه تنحات بالوقت. وفما دوتر اللي باش يتنحاو في الجمعه بعد ولا جمعتين. والحاجه الثالثه هو سي لو اند بوينت. دونك سي ان اوديم بيريفوليكولير داير بالشعره، نلقاو كي الانفاخ صغير هكايا اللي هو سي لو سين دو لا بون افيكاسيتي دو لا سيونس دو لازير. ما تعرف اللي الشعره هذيك سي بون تحرقت ماتت وماش باش تطلع مره جايه. دكتوره قداش لي نومبر دو سيونس؟ اسكو تو ديبون دو زون ولا تو ديبون دو الشعره ولا تو ديبون دو البو؟ كيفاش نعرفوا لي نومبر دو سيونس؟ كيف ما حكينا قبيله على الاناتومي نتاع الشعره اللي هو يتعدى بسيكل، واللازير ما يمشي كان على مرحله النمو نتاع الشعره. دونك احنا جينيرالمون في اون سيونس نلقاو حسب التقريب 15 ولا 20% من الشعره في مرحله النمو. دونك هذاك علاش السيونس الحصه واحده ما تمشي كان على 15 ولا 20%. دونك اون موين لازمنا حسب تقريب 5 ولا 6 حصص اسباسي بان موا ولا دو 4 6 سمان. دونك بيناتهم يا 4 جمعات ولا 6 جمعات، و او بو دو 5 ولا 6 سيونس نكونوا نحينا 80 à 90% دي بوال، والباقي يقعدوا دي سيونس دونتروتيان مره في العام. دونك هذايا اللي ديجا باش يعطي اريحيه كبيره للمريض، يولي ما عادش يعمل غازوار كل 3 ايام ولا 4 ايام، يولي مره في العام. باهي
دكتوره اسكو فما حاجات اللي لازمنا نعملوهم بعد ما نعملوا سيونس نتاعنا، والا عادي تعمل لازير تنجم تخرج عادي تتصرف تسترجع حياتك العاديه فما عادي؟ دي كونساي نعطيوهم للمرضى بعد حصه اللازير شنو نعملوا. دونك الحاجه الاولى اون ابليك اون كريم ابيزونت سور لا بو، على خاطر ابري تو هذيك سي نحرقوا الشعرات، دونك البو تبدا ايريتي شويه، لازمنا اون ابليك اون كريم ابيزونت. ما لازمناش نلبسوا حاجه محسوقه برشا ديريكتومون بعد السيونس دو لازير، دونك ماذا بيك تجيب جوب ولا افيك اون روب ولا حاجه مش محسوقه برشا متفرهد. نو با ايريتي البصح هذيك. لازمنا نستعملوا زاده اكران سولير اس بي اف 50 بلس على الزون كان فما اكسبوزيسيون سولير، ولازمنا اون ايفيت الشمس، معناتها مش ديريكتومون تمشي تو تكسبوز للشمس، معناتها اون اكسبوزيسيون انتونس. ماذا بينا جمعه بعد تنجم تمشي للبحر والا حتى اكثر. باهي دكتوره قول قائل تو باغ اكزومبل ما بين الجلد نتاع الرجال والجلد نتاع النساء والشعر نتاع الرجال والشعر نتاع النساء فما فرق. مثلا نجموا الرجال وهما قاعدين يستعملوا تو في لي تكنيك هذوما تو حتى هما زاد لاهين بروحتهم كيفنا احنا. قول القائل اسكو فما دي تيب دو لازير سبيسيفيك للراجل ولا سبيسيفيك للمراه، ولا تو ديبون دو زون اللي باش نعملوها ولا كيف؟ مش بتيب دو لازير. الرجال زاد ينجموا يعملوا لازير كيف ما نسي. الرجال سورتو مغرومين يعملوا الكونتور دو بارب والا تورس والا ظهر والا لي مان، دونك هذوما دي زون مطلوبين برشا من عند الرجال، ونجموا يعملوا زاد دوتر زون. اما ديما الرجال بيسكو الشعر نتاعهم اخشن واكحل وغامقه اكثر والدونسيتي اكثر، دونك لازمهم جينيرالمون اكثر بدو والا 3 سيونس من سي باش نحيو لي بوال كومبليتمون. باهي توا نجيو للسؤال المهم واللي هو يتسال برشا توا فيكو نعرفوا اللي البيريود كيما نقولوا احنا اللي سبوزي تخدم فيها اللازير اللي هي فتره الربيع ولا قبل شويه وجاي ربيع الناس الكل كونفينمون شدوا ديارهم، فما عباد توا تخمم توا باش تبدا تعمل اللازير نتاعها، وكيما قلنا من بكري تسال اسكو ما يقلقش في الصيف اذا شنو يلزمني اذا كان باش نعمل لازير نتحرم من البحر نتحرم من الشمس نقعد ندور بمظله. دونك هذوما الاسئله اللي يتسالوا توا سورتو كيما قلت لك البيريود اللي فاتت اللي سوبوزي هما باش يبداو فيها معناها يخسروا 3 شهور ولا قد، دونك يحبوا يعرفوا كيفاش نجموا يعملوا في الصيف. كيف ما حكينا قبيله لي ماشين لازير فما ils sont en train d'évoluer، دونك فما لي ديرنيير ماشين هذه يخليونا نجموا نعملوا لازير حتى في الصيف حتى كان زون تبدا اكسبوزي. اما بيان سور نستحفظوا مش ديريكتومون نمشيو للبحر، نبعدوا على قليله 5 ايام، نستعملوا اون كريم معناتها ان اكران سولير على الزون هذيك. فما دي زون اللي مغطين كيف ما لي سيل والا المايو هذوكم ينجموا يعملوها في الصيف ما فما حتى قلق. واللي ماشين الجدد هذوما اللي نحميو البو معناتها نبردوا البو اكثر، هذوكم يوليو يحميو البشره معناتها ما يخليوهاش تتحرق في الشمس باللازم.